سلام الله عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واش راكم غوالي؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة يا رب. قبل ما نبداو القصة تاعنا ما تنسوش صلوا على النبي وديروا j'aime و abonner، partage و commentaire. نسيت ما قلت لكمش حاجة، قلت حتى نتأكد من عند صاحبة القصة اللي نحطها ولا لا. المهم انا من ولاية من ولايات الشرق و même صالح تاني، بصح بعيد عليا ب3 سوايع. هو من بلاد الشاوية بصح يهدروا العربية، ما كانش شاوية عندهم، بصح تبقى عقلية واحدة. قلعوا الدنيا بالبارود حتى رتوجة تخلعت ولا تبكي وخايفة، وانا سكت فيها وحيرة فيهم، ياك خطبة برك واش هذا كامل. جات رونق لعندي تجري واش بيها، قلت لها خافت، قالت لي معليهش ماما دوكا يحبسوا. قلت لها وشافت معايا هذا اللي يسيفوا عليه، راني نشوف هو اللي سيف عليهم حرق الدنيا برا. احكميها لي انتي درك، خلاص راني رايحة نستقبل الناس وانتي وجدي روحك من بعد تدخلي. كي قالت لي هكذا زدت خفت، حبس البارود ورتوجة ناضت من عندي، بصح بقات خايفة وانا اكثر منها، تقول ضربوا البارود فيا انا. اللي مرت بالتجربة هذه تعرف stress هذاك شوية. هكذا سمعت صغاريت زادوا قلبوا الدنيا في الدار. واحدة من البنات ما جت لعندي الكلبات، حتى ياسمين غير تشوف الزهو تنسى كلش. شوية هكا وجات ياسمين وهديل، قلت لهم اهي الكلبات خليتوني وحدي. قالت لي صار هكذا يا ساجو واحنا اللي رحنا نقرعجولك ونجيبولك الاخبار. هيا هيا ياسمين هذه ما تستاهلش الخير. قلت لهم اسمحوا لي اروحوا قولوا لي شكون جا. قالت لي يا اخي احنا كلبات او الكلاب ما يهدروا منين ينقلوا له الاخبار. قلت لها خلاص هديل والله القلقه راح تقتلني، ما زيديش عليا قولي لي شكون جا. شافت معايا كشغل غاضتها وجاو سماوني. قالت لي جات امو وعمتو تاع العريس وواحدة خالته وبنت خالته واختو تاع ديك الخطرة واختو وحده خلاف ومرت خوه وبنت عمته تاني كبيرة ومتزوجه ومرت عمو وبنتها. المهم عرش انا قالت لي هكذا وانا زدت خلعت اكثر واكثر، كيفاش نخرج قدامهم انا كامل. المهم دخلوهم وقعدت معاهم ماما وعمتي وجدة وخالتي برك، ومن بعد بداو يسربيو وبداو بالرجال هما الاولين باش يروحوا للجامع. كي كملوا سرباو للرجال ولاو للنساء، بصح ما حبوش ياكلوا. قالت لهم عمتو يماه احنا جينا على جال العروسة ونتغداو معاها. جات عندي رونق وقالت لي امي عيطوا لك روحي تتغداي معاهم. نضت خايفة الخطوة نحس فيها ثقيلة. دخلت مع اختي وحياة، كيما دخلت بداو يزغرتو. رحت لعند امه سلمت عليها ويا خي قالت لي غير خير الله يبارك ربي ويحفظك من العينين. او درت لعمتي قالت لها انتي هذا وين لقيتيها هذه؟ كون من اللي زوجتها له عندي عوام. قالت لها المزية طلنا بيها قبل ما يخطفوها. ايه قالت لها والله. زدت سلمت على عمته واخته، قالت لي اليوم خويا يقعد هنا او تضحك وانا قريب نذوب من الحشمة. وصلت لعند واحدة طفلة تجي عمرها 24، قالت لي انا اختو الصغيرة، قالوا لي عليك باللي شابة بس ما توقعتكش هكذا. وانا غير نتبسم قلت له يعيشك واسكت. كملت نسلم مرت خو هذيك الارض مش وسعتها وش نافتها واصلين للسما وتشوف مع كلش مش بإزاز. سلمت عليا بالبارد والباقي كاين الملاح وكاين المشنفين وما شو عجبهم الحال، ما اهتمتش بيهم. صح عجوزتي وشيخي وطبعا راجلي. قالت لي عجوزتي روحي بنتي لعندي، قعدت حداها على الطابلة ومن بعد بداو يسربيو رونق وحياة وياسمين. ماما قعدت معاهم هي وجدة، بقاو يقصروا ويضحكوا وانا مرة ناكل مرة نحبس، غير عجوزتي تحتم عليا تقول في دارها هي ماشي داري. وماما غير كولو نزيد لكم واش خصكم، العبد ما يفوخش والكمال لله. بصح والله قاموا بالواجب واستقبلناهم بالطبع. بقاو يتغداو وانا كي سقسيوني نجاوب وكي ما يسقسوش هاني ساكتة، ما قدرتش نقعد لأن كل الأنظار عليا. ومن بعد ماما راحت عيطولها زادت شوية وجات قالت راحوا رجال للجماعة باه يصلوها. قالوا لها نسا الكبار كيما عجوزتي وعمتو الا نصليو. اداتهم ماما والبنات ناضو قعدوا على كنبيات و les fauteuils. احنا صالون تاعنا فيها fauteuil ات بجيهة وكنبيات بجهة مخلطه. نضت انا خرجت قلت لهم اسمحوا لي نروح، وخرجت والبنات خرجوا. واش كان في الطابله كامل زادوا تعاونوه وجابوا الماعن تاع برا وقالوا نغسلوهم. بداو يغسلوا هما في بزاف، خلصوهم لهليه. ورونق وحياة قعدوا معاهم في الصالون. انا دخلت لل chambre وعيطت لهم يجيبوا لي نتغدى، ما كليتش مليح، تعرفوني بلي نموت على كرشي. اكلينا انا ورتوجه وهديل، ومن بعد دات هديل وبقيت في ال chambre. غسلت فمي ويديا وعاودت الماجيك وسقمت روحي وبقيت نلعب مع رتوجه. فات زمان من الوقت حتى سمعت زغاريت برا. جات هديل تجري قالت لي ساجو ساجو فتحولك. بعد الكلام هذا قلبي تزيره، حسيت كشغل حاجة ماشي مليحة، بصح متاكدة ماشي خوف. حسيت روحي تسرعت، ما عليه باليش كيف نوصف لكم شعوري. جات لعندي تضحك وقالت لي واش بيك، حكمتني من كتفي وقالت لي يا فرحي يا المهبوله وليتي مرت صلاح. كي قالت صلاح تفكرت باللي هذاك اللي فتحت معاه، وزيد ما نعرفوش، شفته مرة واحدة برك وديت عليه نظره ماشي مليحة. حسيت روحي رايحة للمجهول. ومن بعد انطقت وقلت شكون قالك؟ قالت لي هذا واش جا في بالك؟ باينة بابا عيط واش بيك يا ساجو ما كيش فرحانة؟ قلت لها لا خايفة و stress برك بيا. قالت لي ما تخافيش دوك يروحوا وكلش يجوز، ومن بعد تولي تضحكي على روحك، عيشي اللحظة يا اختي. شفت معاها ومن بعد قلت عندها الحق، انا علاش رايحة هكذا نتزوج زوج خطرات، خليني نفرحوا كيما جات تجي. رجعت نضحك معاها، قرصتني قالت لي هذه هي اختي ساجو الزينة. قالت لي وجدي روحك درك يجيو وتدخلي يدير لك الخاتم. قلت لها ان شاء الله. هكا وشوية وجاو الرجال من الجامع وزادوا حطوا لهم الكاطو وتحليه. كي كملوا هزوا كلش وتعاونوا في الطابله وخرجوها. بقيت نستنى ومن بعد جات رونق لعندي ما عرفش تهدر. قلت لها واش بيك؟ قالت لي برك رايحة نقول لك ما راحش يخرجك هو، تخرجي وحدك. شفت معها وقلت ما عليهش، جات غير في هذه malgré اتمنيت هذاك الجو تاع يخرجك هو من ال chambre بالزغاريت. قالت لي رونق ما عليهش في عرسك يخرجك ان شاء الله. قلت لها ان شاء الله. شوية هكذا ودخلوا خواتاتو خرجوني بالزغاريت. وصلت للصالون لقيتهم حاطين قدام ال fauteuil اللي نقعد فيه انا طابله فيها la tarte وسنيوه صغيرة نتاع الخطبة ومعها الكيسان وموس وزوج صحونه الصغار مع المغارف على جهة، وبوكي ورد مع ال boîte تاع الخاتم، وقدامه boîte كبيرة فيها parure تاع ذهب، وقدام الطابله حاطين واش جابوا قفطان ومعاه talon وحده cosmétique وسله كبيرة تاع الفاكهة ووحده تاع المكسرات والقشقشه وحوايج واحدة اخرين. قعدت ومن بعد قعدت معايا يماه تحكي معايا، حسيتها فرحانة بزاف وما وسعتهاش الارض. قلت يعني كي راح يتزوج بنها فرحانة هكذا، لكن يا ريت كان توقعي صحيح. قالت لي ما بقاش ونجيبك لداري. في الاول ما فهمتش، قلت لها غير ان شاء الله. هكذا شوية جات لعندي اختو اديتها وهي وجهها فسد وهزت التليفون. بقاو يهدروا من بعد ما نعرف لمن بقات تعيط وما هزش. هكا شوية وجات ليا وعندي وقالت لي بنتي ولدي تعرفيها شوية حشام وما بغاش يدخل يدير لك الخاتم. شفت معاها انا مصدومة وبقيت نخمم من واش يحشم هذا باش يفتحنا قبيل، وإلا دخل باين يديروا خماراتهم. شكون اللي ما يحبش يدير خطيبته الخاتم في نهار كيما هذا؟ ومن بعد قلت ما كان لاه نشفي العديان فيا. تبسمت معاها تبسيمه مصطنعه وقلت لها معليش يا خالتي، وانا في قلبي نغلي. شحال حلمت بهذا النهار من اللي كنت صغيرة، كي كنت نحضر خطبات عند خوالي ديما رجالهم يخرجوهم ويلبسوا لهم الخاتم، حتى دارنا ما راحش يخلوه يدخل كون جينا ماشي مفتحين. بصح مادام جست الفاتحة واحد ما راح يوقف له في الطريق. بلاك تبان لكم normal، بصح انا جاتني كبيرة وغاضتني بزاف قدام la famille تاعنا تاع تخطي الحاجة وفي لحظة يفسد كلش. ناضت يماه دير لي الخاتم وانا يدي ترجف من القلقه. لبستهولي والخاتم تاعو قاعد على الطابله يتحاير. هما كان على بالهم باللي يدخل، ومن بعد كي جا لهنا اظهر يحشم. زادت وكلتني la tarte وشربنا ال jus تحت الزغاريت، وكاين اللي نشوف فيهم عجبهم الحال وكاين اللي غضهم. كي كملنا عطيتها les cadeaux تاعها وبداو يتصوروا معايا بالوحدة، وانا غير نتبسم في تبسيمه مصطنعه، غير مرت خوه والبعض ما جاوش، وهي ضحكه من الشط للشط باينة عاجبها الحال. هكا شوية وعيطت لي ماما قالت لي شوفك باباه. لبست الخمار وخرجت لل couloir لعندو، سلمت عليه، سقساني وعطاني السوارد، حكمتهم عليه، ومن بعد دخلت. زادوا شوية وعيطوا لهم يروحوا، وانا ضربت في راسي ايوه وينو هذا العريس؟ ما يشوفني ما نشوفه، ما خرجني، ما جا لبس لي الخاتم، ما دخل باه يهدر معايا. قلنا حشم، وكي ندخلوا لل chambre غير انا وياه تاني حشم. واش هذا لهذه الدرجة ما حبش يشوفني؟ نوضت سلمت عليهم، وكي وصلت ليماه تقول حست بيا، قالت لي اسمحينا يا بنتي خليكي تتزوجوا ويدير لك 1000 خاتم. جات سلمت عليا مرت خوه وتضحك، قالت لي في وذني واش مازال يستنى فيك. انا تشوكيت فيها، ومن بعد صرفتهم ماما للباب ورجعت لهم واش يلزم. هما راحوا وانا دخلت لل chambre. جات هديل قلتها قولي لهم راسي اقتلني راني راح نرقد، ما يدخل حتى واحد. خرجت وانا نحيت الروب هذيك وطيشتها، كي نتغشش نولي نطيش برك، ولبست غوب تاع دار، فتحت شعري ولميته وطيشت روحي فوق السرير. حاولت ما نخمم في والو ورقدت حتى نضت العشية، خلاص قريب المغرب. انا فتحت عينيا وانا تفكرت كلش، حاولت ما نخممش ودخلت للدوش، غسلت عليا ونحيت المكياج وتوضيت وصليت واش فاتني. كي كملت بقيت ندعي في ربي ييسر لي اموري ويكتب لي الخير. طبقت السجادة ونضت خرجت، لقيت الغاشي الكل روح، بقينا احنا تاع الدار. دخلت للكوزينه لقيتهم تما قاعدين، مرت خويا وهديل ورونق وماما ومام ياسمين ما روحتش. شافت معايا ماما قالت علاش درتي هكا تشافي في العديان فيك، اما جاب لي ضياف حتى يروحوا ومن بعد اشبع رقاد واش يقولوا علينا درك. قالت لها هديل خلي يقولوا كانت ماهيش مليحة على هذه راحت مهما كان. قالت لها هذا ماشي geste. بقات تتناقش هي وهديل ورونق، وانا قعدت وصبيت الحليب نشرب، ما قدرتش نهدر ونجاوب خلاص. بالك تقولوا زدت فيها، بصح انا غاضتني خلاص. من الاول يقولوا ما يدخلش باش ندير حسابي، وطمعوني وخلاوني، وانا جبت الليل كامل وانا نخطط واش ندير، ورونق تعلم فيا في الخطوات، ومن بعد ما كاين والو. كون جا صح يحشم من الاول يقول ما ندخلش، بصح هذا بيه حاجة وقلبي ماهوش مطمن ليه، وانا احساسي ما يخيبنيش. ومن بعد نطقت هديل قالت ماما هذه كامل كي راح تتريح. قالت اواه انتي بيك حاجة ملي روحوا وانتي تغلي. قالت لها رونق ايه واش كاين؟ شافت معايا العرس على 1.5 شهر. كيما سمعتها وقفت وطاح الكرسي، قلت لها واش عاودي 1.5 شهر من نيتك؟ قالت لي وانا واش ندير لك يا بنتي، باباك قال وتعرفيه هو كيقول حاجة خلاص هذيك هي. قلت لها نقول لك حاجة انا بطلت، واش هذا الزواج؟ شكون اللي تتزوج في 1.5 شهر مع راجل ما تعرفوش؟ وزيد ال geste اللي دارولي اليوم اتاكدت بلي ماهوش رايدني، وانا خلاص قطعتني وقالت لي كيفاش تبطلي؟ اسمعي هذه ماشي لعبه اللي تلعبيها مع ولاد خوتك، خلاص درك راكي مرتو ما عندك وين تبطلي، وباباك دوك نزيد نهضر معاه بصح ما شكيتش يسمع لي. بديت نبكي كي شغلت لمو عليا، انا اصلا دموعي على الشفر وغير تغيظني حاجة نبكي. قلت لها انتوما اصلا ماما باين حبيت تتهناو مني ملي جاو الخطابة هذو وانتي تلصقي فيا دراع، وبابا كي قالوا له 1.5 شهر قبل طول نهدر ونشهق للدرجة هذه كرهتو مني، بصح معليهش حابين نروح في 1.5 شهر، قولوا لهم غدوه لا حبيتو وريحكم هكذا باش تتهناو سوا. جات تهدر خليتها وخرجت لل chambre، اقفلت المفتاح وقعدت نبكي. جات تقول لي زيدي ومانيش مرتاحة خلاص، تقول حسيت لها. بقيت مده ومن بعد نط غسلت عليا، اذن المغرب حطيت سجادة نصلي، كي خلصت بقيت ندعي بلاك يروح لي هذاك الاحساس، وصح والله ريحت شوية. وصل العشاء جت هديل عيطت لي، احنا في دارنا ما كانش تزعفي على العشاء، وما تتعشيش. بابا يحب كي تحط العشاء الكل يحضر، اتعشي وكملي زعافك في شامبرتك. قلت لهم يقولون على عائلة العسكر، وصح عسكر عايشين نظام ديكتاتوري. خرجت وقعدت في بلاصتي وبديت ناكل، ماما تهدر معايا وانا غير نهز في راسي. كملنا، عاودت دخلت لشامبرتي، صليت العشاء وحكمت بلاصتي. هكا شوية شعل الضوء، طليت من تحت الوطا لقيتها ماما. قالت لي نوضي نهضر معاك. قلتها ماما مانيش قادرة وراني حابة نرقد. جات لعندي وانا زدت غميت راسي، حطت يدها على راسي وبدت تهدر. قالت الام يا بنتي كي تجيب ولد تخاف عليه غير في صغره وتربيه احسن تربيه، كي يكبر خلاص تهز يدها. بصح البنت يا بنتي حتى وتكبر تبقى صغيرة وولية، هو المرأة خلقها ربي ضعيفة، يماها تبقى تخاف عليها وتخمم فيها حتى تزوجها وتحطها في دار رجلها هكاك وتبقى تسقسي عليها. وهكذا أنا يا بنتي ماشي كي قبلت بيهم لأنه حابة نتهنى منك يا بنتي، حابة نتهنى عليك. يجي نهار وانا نروح انا وباباك ثاني نروح وتبقاي وحدك، غير راجلك وولادك اللي يلموك. انا وباباك كون ما سقسيناش عليهم مليح وعرفنا بلي ناس ملاح، والله يا بنتي ما نمدك، يا لو كان باباك يوافق انا محال نمدك، راكي بنتي كبتي كيفاش نتمنى لك الشر. انا شفتيني ما عجبنيش الحال كي قال لي شهر ونص ما يكفيناش الوقت، وقلت نزيدو نسقسيو اكثر، بصح مادام باباك وافق اعرفي بالك بلي فيها خير. باباك jamais يريد لك الشر بنتي، وعطالهم كلمة خلاص. هي تهدر وانا نبكي، ومن بعد نضت حضنتها وقلت لها سمحي لي يا ماما كي هدرت معاك هكاك كنت مضغوطة. مسحت لي دموعي وقالت لي حتى انا ما زعفتش منك، على بالي بيك، على بالي زعفانة من باباك، بصح يا اخي تعرفيه كي مد كلمة خلاص هذيك هي والهدرة مشات، وباباك يشتيك يا بنتي خير من ولاده اكل لانه تشبهيله. وصح انا نشبه البابا غير فمي ولون عينيا نتاع ماما، انا وخويا حمزة، اما الباقي يشبهوا الماما. قلت خلاص ماما والله ماني زعفانة منه، ومادام بابا قرر هكا بين هذاك هو الصح. برك تخوفت شوية وجاتني مدة قليلة وزدتي شفتي اليوم وش صرا. قالت لي انا شفتها بنتي، بصح ما تحطيش في بالك يا بنتي، بزاف اللي ما لبسوهمش الخاتم وتزوجوا عادي وراهم هانيين، انا وحده منهم بكري ما كان لا خاتم لا والو، والحمد لله راني لاباس عليا. ما تحكميش يا بنتي على الكتاب من غلافه، بلاك عنده اسبابه. وتركا ارقدي غدوه ونكملو. غطاتني وبقات معايا حتى رقدت وراحت طفت الضوء، وانا بقات تدور في راسي غير كلمة اسبابه، ويا ريت ما عرفتش هادو الاسباب. صباح جديد، نضت صباح صليت الفجر وبقيت على السجادة، هزيت يديا وبديت ندعي اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع اليدين وغلبة الرجال، اللهم اني اعوذ بك من الجهد البلاء ودرك الشفاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء، اللهم اني اعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفاجئة نقمتك وجميع سخطك. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إن شئت سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علي فتوح عبادك العارفين. اللهم انقلني من حولي وقوتي واحفظني إلى حولك وقوتك وحفظك. اللهم اجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إني توكلت عليك وفوضت أمري إليك، لا ملجأ ولا منجأ إلا إليك. ربي ادخلني مدخل صديق واخرجني مخرج صديق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم سخر لي من يكون لي عونا على ما أريد وما لا أريد من أمور الدنيا والآخرة. اللهم أسألك أن تيسر لي هذا الأمر وتجعل الخير في ذلك، إنك على كل شيء قدير. طبقت السجادة وقرأت شوية قرآن، ومن بعد نضت فرست الشامبرة وخرجت للكوزينة، لقيت الكل مازالوا راكدين، أصلا مازال الحال، وانا tellement رقدت بكري ما قدرتش نزيد، وباش ما نخمم في والو قلت نشغل روحي. ادخلت طيبت الحليب والقهوة والقاطو كاين، بصح حبيت ناكل حاجة تقليدية. طيبت السفنج، انتوما ما على باليش كيفاه تقولوا له، ممكن الخفيف ولا. درته وحطيت زيت يسخن. انا حطيت الحبة الاولى والريحه بدات تطلع. بقيت نطيب فيه حتى لقيت ماما دخلت. اهواه ما عرف شكون ذاب اللي مات، حتى نضتي اليوم طيبتي الفطور وزيد واش اسفنج. قلت لها ماما انا من بكري فحله، غير ما نحبش نبين برك باش ما تضربونيش بعين. وطلعت لها حاجبي، قالت لي والله. قلت لها والله شوفي شوفي. قالت لي مع خدمتك اي قريب تضحك. طليت عليه لقيته قريب يتحرق، صح زربت نحيته وهي تضحك عليا. هذه هي قالت لي فحله انتي. قلت لها لي لهيتيني على هدرتنا. دخل بابا قال هاي بنتي الفحله، علاه راكي تتمسخري بيها، بنتي فحله وزينة النساء. قالت له على بالنا باللي بنتك، كون انا اللي درت كون كليت وسكت. قال لها يا نوارتي ما كانش كيما الماكلة نتاعك. قلت له بابا ذوق تاعي تنسى نوارتك. رجعنا نضحكوا، ومن بعد دخلوا خواتاتي ومعاهم ياسمين. قالت لي هديل ايو والله كانوا في بالي مرة على مرة نوضي قارشينا هكذا. قالت لي هديل فهمتك، كي راح تتزوجي راكي تتعاملي وانا نقول واش بك اليوم. هي جبدت لي السيرة وانا تقلبوا حوالي والضحكه راحت. هبطت راسي وبقيت نطيب، ومن بعد هي كشغل فاقته مع روحها. قالت لي هاتي هاتي نذوق باينة ماشي ملاح، وضحكت. مديت لها وحده قعدوا على الطابله، او من بعد كملت انا وحطينا نفطروا. جات رتوجه تقول لي سيسي سيسي نقعد عندك ناكل السفنج. هي هدرتها كشغل ماشي مفروزه بس احنا نفهم عليها. وزادت جات حياة وكمال والولاد. قالنا كمال انا فطرت بصح مادام كاين سفنج نعاود. وحياة تاني قعدت. قال خويا الماما عندك بزاف ما درتيهلناش اتوحشتو. ذاق وحده وقال بنين. قالت له ماشي تاعي. قالها تاع من؟ تاع سجا. قلت له وانا نقول. قالها على صامت خويا ماشي قلت بنين. قلت له قبيل. قال لي ايه تاع ما يجي بنين يا لو كان صامت. رجعنا نضحكوا عليه، وولاد خويا يتهاوشوا مع رتوجه باش يقعدوا عندي، خاصة الصغير. انا نحب الولاد الصغار وهما تاني يموتوا عليا. قعدت رتوجه في جنب وولاد خويا في جنب وهما يفطروا. طلعت راسي نشوف مع عائلتي كامل يضحكوا ويشيخوا، شفت معاهم بالواحد. يعني انا هذه اللمة ما زدتش نحضرها وتحجروا الدموع في عيني. راح نروح بعد شهر ونص. نوضت وقلت لهم نغسل وانا ما قدرتش نقعد. رحت للدوش هديت روحي وشفت مع روحي خلاص خلاص سجا، هذه هي سنة الحياة، وباين يجي نهار وتتزوجي. وليت نجاوب في روحي وانا ماشي بيا نروح بيا وين رايحة، حاسة روحي في طريق ما على باليش وين دايتني، بالرغم انه سقسينا عليهم مليح بصح نحسهم مخبيين حاجة، وخاصة اللي يتسمى راجلي. درك خلاص السجا خلاص. ووليت نستغفر لانه هذا الموضوع قلقني بزاف. ومن بعد صنعت ضحكة وقلت خلاص كيما جات تجي، العرس تحدد والخطبة فاتت، ما نقدر نغير لا اللي فات او لا اللي جاي. خرجت لقيتهم ناضوا وكل واحد وين راحت للشغل تاع الدار. انا قلت لهم ندير الغدا وهما حكموا التسياق والفريز، وهادي اللي عاونت شوية وراحت تتراجع لانه غدوه من ذاك تقرا. ماما قالت نروح نحكي مع خواتاتي، وياسمين ورونق يسيقوا. حياة طلعت لدارها، قلت يا ربي نفرزها عندها بزاف ما جتش. المهم وصلت ل 12 كملنا وزدنا عيطنا لحياة وخويا يتغداو. انا قلت لها ما تديريش عليها، تغدينا في رحبه ناقص غير خويا حمزة. قالت لنا هديل ناقص غير حمزة. قالت لها ماما والله توحشته، عنده شهرين ما كانش، حتى الفاتحة تاع اخته ما حضرش. قالها بابا هذه هي الخدمة. قالت له ايه صح ربي يكون معاه، حتى سمعنا صوت مورانا. قالها ما لا توحشتوني. نط هديل تجري خويا حمزة وحضنته. قالت له توحشتك اخويا. قالها بصح انا ما توحشتكش. قالت له انا الجايحه اللي جاية نجري ليك انا الاولى. كانت رايحة جبدها ليه وباسها من راسها. قالها اختي الصغيرة ماما انا توحشتك. ومن بعد زادت جات ماما تسلم وتعاود، واش راك وليدي؟ والله الحمد لله. قالها يما وانتي؟ قالت له الحمد لله وليدي. قدمت انا ليه شاف معايا ودارني تحت جناحه وقال لي كبرت سجا ولات عروس وراح تروح من الدار. اسمحي لي يا اختي والله الخدمة ما قدرتش نجي. قاطعته قلت له خويا بالك تزيد تعاودها، اني على بالي. نوصف لكم خاوتي، خويا كمال الكبير يشبه الماما برك اسمر، ورونق تاني بيضة زي ماما وعينيها marron وشعرها châtain، وهديل تاني كيف كيف. خرجوا الماما اللي يشوفني يقول ماناش خواتات، غير انا وحمزة نشبهوا البابا في الحواجب وشكل تاع العينين، فمي برك ولون عينيا الماما، بصح حمزة البابا في كلش حتى العقلية. كي نغلط كمال ما نخافش منه لانه يحل كلش بالسياسة، بصح حمزة نموت منه، صعيب صعيب وواعر زي بابا. صح هو يضحك وحنين بزاف، بصح كي تغلطي تخلصي، هو زعاف وواعر. احنا كامل خرجنا الماما غير هو وهديل البابا، même هديل برا واعرة تقتل، اما انا ماشي عاقلة برك فوتها. على هذه بابا وخاوتي يحبوني بزاف. المهم كمل سلم عليهم كامل، وياسمين كانت ورايا وانا ما انتبهتلهاش، ما على باليش الا كانت واقفة برك ولا تخبات، ومن بعد وقفت حدايا وقالت له بحشمه واش راك يا حمزة؟ هو كان لاهي يهدر مع بابا ما سمعهاش، حتى قالت له ماما تهدر معاك الطفلة، قالها شكون ودور، ياسمين راكي هنا، واش راكي اختي لاباس؟ وهي وجهها تبدل. انا حكمت الضحكة، قالت له لاباس وانت؟ قالها الحمد لله، وكمل يهدر. اما من بعد ناض قال ندوش نتغدى وخرج، وياسمين غير تشوف معاه. اديتها معايا للشامبرا كيما دخلنا، قالت لي شفتي يا سجا ما شافش فيا حتى وما ادهاش فيا، وقعدت تدور. وزاد قال لي اختي وانا نضحك عليها، قلت لها وعلاه يشوف معاك، شافت معايا وقعدت. قالت لي ايه عندك الحق، وانا علاه يشوف معايا، وحطت يديها على وجهها ولات تبكي. جريت قفلت الباب وهبطت لعندها، قلتها والله ما قصدي يا ياسمين اختي، هدرت بلا وعي. قالت لي لا عندك الحق، هو باينة عنده اللي يحبها وانا نبني في احلام في الباطل، قداش من خطره يدير هكذا، وانا ديما اللي نبادر ونهدر معاه وهو jamais شاف معايا. حسيت روحي مذلوله صح، وبلاك راهو مع رقيه. وكملت تبكي. قلت لها سكتي علينا يا البهلوله، يسمعوك واش يقولوا، تبكي على واحد. قالت لي ماشي اي واحد يا سجا، نحبه وسجا اختي والله نحبه. شفت معاها زعما الحب يبكي هكذا؟ قالت لي واكثر، كون نشوفه مع واحدة خلاف نموت. قلت لها من نيتك تبكي على واحد لهذه الدرجة؟ قالت لي نهار تحبي تفكري كلامي، تبكي الدم ماشي حب، ويا ريت ما حبيت لانه صح نبكي دم. شفت معاها باستهزاء، قلت لها انا مستحيل نقتل روحي على واحد وهو ماشي رايدني، اللي يحبني يا مرحبا به، اللي ما يحبنيش طريق السد ما نجريش موراه. قالت لي يتبان لك برك السجا ومن بعد تفكري كلامي. قلت لها سكتي علينا درك. قالت لي ما قدرتش. قلت لها سكتي باش نخبرك كيفاش تصيديه يا الجايحه. حتى لقيتها مسحت دموعها. قالت لي كيفاش؟ ضحكت عليها، واش درت فيها يا خويا؟ سيرتك تبكيها وتسكتها في نفس الوقت. قالت لي هيا هدري. وقفت وندور قدامها ونهدر. قلتها شوفي يا الجايحه. طلعت لي حاجبها. قالت لي ايه جايحه راجل؟ قلت لها ماشي انتي اللي تجري موراه، هو اللي يجري موراك، وخاصة النوع اللي كيما خويا متكبر، ومادام هو صعيب ما يحبش الحاجة السهلة. قالت لي كيفاش قصدك؟ قلت لها خويا ونعرفه من بكري، هو ديما يجري مورا الحاجة الصعيبة، وشفتي خدمته كيفاش. على هذا يا لالا لازم تكوني صعيبة المنال. قلت لها كيفاش؟ قلت لها شوفي يا لالا تبركي ما تجري من وراه. قالت لي ربحت، يسمى هو ما شافيش فيا، الا زدت ما هدرتش معاه خلاص ينسى وحده بنت خالته اسمها ياسمين. او ما درك راني نسمع في كلمة لاباس. ضحكت عليها، قلت لها شوفي معايا انا نعرف خويا ونعرف كيفاش تجيبيه، هذا اذا حابة تتزوجي بيه، راني نشوف العكس، انا نهدر وانتي تعكسي فيا. حكمت لي يديا وقالت لي خلاص والله نحبه وحابة نتزوج بيه، علميني يا اختي ما نزيدش نقاطعك. قلت لها شوفي اول حاجة ونشوفيه بدل الطريق في وجهه، ومثلا كي يدخل هو. قالت لي علاش؟ ضربتها وقلت لها ما تزيدش تقاطعيني. سكتت. قلت لها باش تجبدي اهتمامه ويقول هذه علاش راهي تتجنب فيا، وإلا حب يهدر معاك كلمة وقص وروحي، بمعنى ما تحل بيهش، ماشي تشنفي عليه، لا تجنبيه، لازم باش تحاربي عدوك تستخدمي اسلوبه. قالت لي بصح هو حبيبي ماشي عدوي. شفت معاها وقلت لها كيف كيف، عدوك باش تبعديه وحبيبك باش تقربيه. ويا ريت يا سجا عرفتي تنصحي روحك وتستخدمي عقلك كيما دركا. اول حاجة قلت لها اخرى، درك انا نولي نعيطك بالتليفون قدامه ونهدر معاك، وانتي بدلي اسمي واكتبي اسم، فهمتي؟ قولي اسمحولي او نوضي يا زعما تهدري في التليفون وضحكي، فهمتيني درك واش ديري؟ قالت لي ايه هي صعيبة بصح كلش يهون على جال حمزة. ولينا نضحكوا وبقينا نهدروا، ومن بعد صلينا وقيلنا العشية نضنا للكوزينه انا وهي ورونق روحت القايله بنتها تقرا، وحياة راحت تطلع لامها وتجي ترجع، وهدي راحت لل cour. دخلنا لقينا ماما برك، قالت لي كامل برا غير حمزة راكد. قلت لها معليش، صبيت ليا والياسمين. ومن بعد نطقت ماما قالت لي سجا بنتي حابة نهدر معاك بخصوص البارح. قلت لها احكي يا ماما. قالت لي شوفي فيا يا بنتي، على بالي ما حبيتيش كي قلنا لك باللي شهر ونص، هما هدروا مع باباك وبقاو وراه، وباباك يخمم مليح. قال لي انا سقسيت عليهم مليح وهما ناس مليح، ومادام الفاتحة فاتت راهي ولات مرته، راح يديها بعد شهر ونص، والله عام راهي مرته كيف كيف. قلت خلاص يا ماما اني فهمت، وعلى بالي تحبولي غير الخير، وكما قلتي انا راح نتزوج بيه بعد شهر ونص والله عام لاني مرته وما نقدرش نرجع اللور. وبابا سقسها مليح. انا برك تقلقت من البارح على هذه، كانت ردة الفعل تاعي هكاك. قالت لي غلبي يا بنتي والله يماها بقات تطلب في السماح وتعاود، وزادت عيطت الصباح بقات تقول لي حشم حشم. نطقت ياسمين وقالت بالك صح حشم، وكي تروحي لعندو قولي له لبسك 1000 خاتم كيما قالت لي. قالت لك ياسمين ما تفزيش فرحتك على حاجة فاتت وعدات، لازم ديما ما تخليش عديانك يستشفاو كيما البارح. قلت لها خلاص ماما والله اني تجاوزت الحكاية مليح. قالت لي مالا نبداو نوجدو الذهب راه عندك نشريو غير واش يلزم. مام يماه كي عيطت قالت لي قولها تشري واش تلبس برك. قالت لي ياسمين ايه يا ربي الشورى تدي العشية لازم نديرو قائمة او من غدوه نبداو نشرو. على هدرتها دخل حمزة واش تشرو، هي حشمت وهبطت راسها. او ماما قالت له وبالك تحبس هذه الطبيعة تاعت الزنطول بلا حس. قلت له خويا صح حتى نلقاوك فوق راسنا. ضربني على راسي وراح اقعد حدا ماما وقابل ياسمين، هي كانت حدايا. قال حطولي نشرب الحليب. جات ياسمين راح تنوض ونحكمها بقرصه، شافت معايا من بعد كشغل تفكرت هو كان حاسبها رايحة تحط له يشرب، وهي قالت لنا سمحولي نروح نشوف تليفوني بالك ماما عيطت وخرجت. شفت مع خويا طلع راسه ويشوف معاها، وهي هدرت وشافت معايا ابقى يشوف معاها حتى خرجت. شفت معاها قلت له خويا، قلت لي الحليب، قال لي ايه الحليب. اضحكت بيني وبين روحي، ايه يا خويا واش مازال يستنى فيك. حطيت له شرب ومن بعد هو خرج وانا رحت لعندها قلت له واش كنتي راح ديري الكلبة؟ جبت ساعة وانا نعلم على باطل، خلاص انساي كلامي بصح حمزة تنسايه. قالت لي خلاص سجو والله كي شفته نسيت كلش. شفت معاها وقلت لها اخر مرة، قالت لي خلاص اخر مرة بصح يا كلبه والله خاطتك جابوا نتيجة. كي هدرت هكذاك ابقى يشوف معايا، ياي اول مرة يشوف معايا هكاك. العشاء حكمت تليفوني تحت الطابلة وتليفونها بالعاني، حطيته على الطابلة وكان مقابل خويا حمزة. عيطت لها كي سونا، شفت اسم حبيبتي بالفرنسي وحدة 3 قلوبة. انا قلت لها ديري هكذا، كي يشوفوا بالمقلوب ما راحش يعرف شكون، بصح يشوف القلوبة. وصح هي بالعاني خلاته دقيقة يصوني وتشوف معاه وتتبسم، وخويا كيما سمعوا صونا شاف معاه وزاد شاف فيها تتبسم، وانا نشوف فيه طلع حواجبه وشوف معاها ومعاه. هزيته ببسالة وقلت اسمحولي ناض تتبسم، وانا نتبع غير في خويا اللي عاقد حواجبه وباين تقلق. زدنا شوية ونطنا، جات ياسمين قلت لها كملي هكا راكي مليحة. بقينا نغسلو في الماعن ونضحكو، ومن بعد دخل خويا وقال نشرب. هي غسلت يديها وخرجت، قالت لي دوك نجي، وهو مسكين حاير فيها، ابقى يشوف معاها وهي ما داتهاش فيه وخرجت. خويا قلت له هاك تشرب، قال لي ايه صحيتي اختي زينة. كملنا ومن بعد دخلنا كامل للصالون، حطينا فاكهة ومكسرات ونشيخو، حتى دخل تاني خويا حمزة. غمزت لها انا، حطيت التليفون حدايا وغطيته بمخدة وبقيت نعيط على القلب كل دقيقة وهي يا زعما التليفون حداها، كل دقيقة تهز وتتبسم او تكتب message وتعاود تحطه. هادو كامل تحت انظار خويا اللي من قعد وهو يرتاح في رجله. خويا ونعرفه كي يشوف حاجة ما تعجبوش يبقى يتبع فيها. ومن بعد ناضت قالت هيا قالت لنا تصبحوا بخير. قالت لها ماما واش بك يا بنتي عيتي؟ قالت لها ايه خالتي عيت شوية، وانا عيني غير على خويا اللي كيل فيها من فوق اللوطه، وهي تتبسم وتتعوج بالعاني. مالا تصبحي خير يا بنتي تلقاي الخير. قلت لها. خرجت وحنا زدنا شوي ونطنا نرقدو، حتى رحت لعندها لقيتها تمشط في شعرها وتضحك بتبهليل. قلت لها واش سر السعادة هذه؟ جت حضنتني وتبوس وتعاود، قالت لي نحبك نحبك يا ساجو ونموت عليك. قلت لها درك باينة تحبيني بركي. قالت لي بلا زعاقه من العادة ديما نحبك. ومن بعد جت هديل، زدنا شوية ورقدنا. الصباح بكرنا وكل واحدة حكمت حاجة والباقي راقدين. ومن بعد ناض بابا، كنا درنا الغدا باش نخرجوا نشريو، فطرنا ولبسنا. قلت لها ماما ماشي بكرنا؟ قالت لي نبكروا كل يوم وما نعرف. رحنا مع بابا وصلنا هديل، ومن بعد هبطنا وهو راح واحنا رحنا طول باش نشرو الفريش، وانا ذوقي صعيب ما يعجبني والو. ومن بعد في الاخر ندي برك، ومن بعد ما تعجبنيش هذيك الحاجة. المزية جبت ماما وياسمين، كنا روحت بديه فارغين. ماما صح كبيرة بصح ذوقها بزاف مليح وعصري، ومام ياسمين تاني. كي شافوني مانيش نخير، قالت لي ماما انتي تبعي برك انا نشري. جبنا ساعتين وحنا وراك، ومن بعد ما شريتي والو. المهم شرينا اي حاجة تخص chambre، وكاين حوايج ما لقيناهمش حتى من بعد، ونزيدو نرجعو ونحوسو عليهم. رجعنا للدار جوية الزوج طايبين، تغدينا وصلينا ورقدنا. الغدوه من ذاك نفس الشيء. المهم حكمنا تقريبا سمانه complet واحنا نشريو لل chambre والدوش. ماما كانت مرة تروح معانا ومرة ما تروحش. وفي هذه السمانه انا ما ركزتش على الشورى تاعي على قد ما ركزت على حمزة وياسمين اللي هبلته تاع الصح، ولات بلا ما دير اي حاجة يبقى يشوف معاها. هو دا congé قال لي نفوت عرسك ونروح اليوم لخميس. قال لي خويا حمزة انا نديك، وياسمين طارت بالفرحه. المهم لبسنا وخرجنا، وانا قلت لها خلي تليفونك ومن بعد ارجع لي. خرجنا هو الاول واحنا موراه. كي جينا نركبه قالت لي ساجو تليفوني نروح نجيبه. راحت تجري وخويا رجع يشنف. قلت له حمزة واش بيك؟ قال لي بالعياط طلعي. من الخوف طلعت وسكت، وهو ما نعرف واش قاعد يهدر بينه وبين روحه. ومن بعد جيت قالها وهذا تليفونك لازم يروح. قلت له اسمح لي خويا حمزة عطلتكم يا خويا. قالها خوك اطلعي خير لك. وانا ميته بالضحك، انا اللي قلت لها كلمة خويا. بصح الطفلة زادت في la dose، هي تاني تخرج بزاف عكسي انا نحب الدار. لقاها تعرف الحوانت مليح، في كل دوره تقول له خويا حمزة منا، خويا حمزة ماشي هذا، وهو غير ينسف وانا ساكته وغير نتفرج. اصلا ما نقدرش نهدر، لو كانت نهدر ياكلني. نعرفو كي يتغشش لازم يفرغ غشو باش يرتاح. وهي تنمو بنت خالته ما قادرها ما قدرش يهدر معها. كون طيح لها normal. المهم هبطنا وبقينا نشوفو ونشريو، وهو راح قالنا من بعد ونجي. دورنا حتى شبعنا، وكان واحد وين نروحو يتبع فينا. كي شفتو ما حبش يروح، قلت لها نعيط لحمزة يجي لينا. قالت لي ايه عيطي، اصلا هينا. عيطنا له، هذاك رايح يرمي كلمة وجاي يرمي في كلمة على جال ياسمين، وهي ماهيش محل بيتو طول. جات تسبو وحكمتها انا، قلت لها بلاكي تفضحينا هنايا، درك يروح وحده. وكون غير سباتو وراح. جا حمزة حبس قدامنا، ومن بعد هبط يهز معانا في الساشيات حتى لقينا هذاك واقف معاه. شفت انا وياسمين فيه بخوف، اليوم يقتلنا. قال له خويا معليش تهضر معاك، وحمزة كشغل فهمها. قال له خير، قال له والله يا خويا عجبتني اختك وناوي الحلال. شاف معاه شكيته، جا راح يسبو. ومن بعد قالوا راهي متزوجة. قالوا بصح مانيش نشوف الخاتم. شاف معانا خويا، انا كنت حاطه خاتم وياسمين اللي مشي حاطه. شاف معاه وقال له ويناها قصدك؟ قالوا اللي موراك، وياسمين اللي كانت موراه. قالوا ما عندناش بنات للزواج، وهذاك الصق والله عجبتني هو. وقالوا يا طحانه ملا مصبح وانت تتبع فيهم، وتقلق صح، ويعطيه بدبزه رعفو. خويا جاي طويل وعريض، هذاك ما يبانش فيه. المهم فرغ غشو فيه حتى جاو رجال وسلكوا، وهو ما حبش يطلق منه. ياسمين لصقت فيا، انا شوية قلت على روحي، على بالي يكمل بينا بالدراعي لفكوهم. دار لينا وقال واش قاعدين نديروا لتما، يلا للطوموبيل. جرينا طول ركبنا، ومن بعد ركب ويكفر. من وقتاش قالنا وهو يتبع فيكم؟ قلت له من، قال لي هضري. قلت له من صباح. قال لي من صباح. ويعطيني كف. يا خواتاتي حسيت رقبتي تعوجت. قال لي كي من صباح علاه ما عيطتيليش؟ علاش؟ بصح حسابك في الدار. انا وليت نسرعد وقريب نديرها في روحي. ومن بعد دار ياسمين، قالها عجبك الحال كي راه يتبع فيك، باينة يعجبك، على هادي ما عيطتوليش. قالت له خويا حمزة، قالها اسكتي اسكتي على يا وحد الله، مادام تعرفي الحوانت كامل، من اللي جينا وانتي تنعتي لي في الحوانت، باينة شبعين فيك. بصح خالتي غلطه ما عرفتش تربيك، الا ما ربتكش هي انا نربيك، وبلاك هذا اللي راكي تحكي معاه باينة. وزاد دار ليها انتي اللي قلتي له جي اللي هنايا واحد الخامجه، بصح انا رخيصة اللي خليت اختي معاك، مسكينه هي ولات تشهق من البكا.